اليوم 16 من توت المبارك، عاد علينا الله بسلام وخير. تكريس كنيسة القيامة بأورشليم على يد القديس أثناسيوس الرسولي سنة 42 شهداء. نعيد في هذا اليوم من سنة 262 ميلادية بتكريس هياكل القيامة بأورشليم، وذلك إنه في السنة 20 من ملك قسطنطين، وبعد اجتماع المجمع المقدس بنيقيا. قالت الملكة هيلانا لابنها قسطنطين إنها كانت قد ندرت الذهاب إلى أورشليم والتبرك من المواضع المقدسة والبحث عن عود الصليب المحيي، ففرح بذلك وأعطاها أموالا كثيرة وأصحابها بعدد كبير من العسكر. ولما وصلت إلى هناك وتباركت من الآثار المقدسة، فتشت عن عود الصليب حتى وجدته بعد تعب شديد، فمجدته تمجيدا عظيما وأكرمته إكراما جزيلا، وأمرت ببناء هياكل القيامة والجلجسة وبيت لحم والمغارة والعلية والجسمانية وسائر الهياكل، وأن ترصع بالجواهر وتطلي بالذهب والفضة. وكان في القدس أسقف قديس أشار عليها ألا تعمل هذا، قائلا أنه بعد قليل يأتي الأمم ويسلبون هذا المكان ويهدمونه ويأخذون هذه الجواهر والذهب والفضة، والأفضل أن يشيد البناء جيدا، وما يتبقى من الأموال يوزع على المساكين. فقبلت قوله وسلمت له الأموال وطلبته بالعمل. ولما رجعت إلى ابنها وأعلمته بما صنعت فرح، وأرسل أموالا طائلة، وأمر أن يعطوا الصناع أجرتهم بالكامل حتى لا يتذمروا. ولما كمل البناء في السنة 30 من ملكه، أرسل أواني وكسوة ثمينة، كما أرسل إلى بطريرك القسطنطينية والي أثناسيوس بطريرك الإسكندرية، ليرسل كل منهما أساقفته ويذهب إلى القدس. فذهب إلى هناك واجتمع ببطريرك أنطاكيا وأسقف القدس، ومكث الجميع في اليوم 16 من شهر توت، فكرسوا الهياكل التي بنيت. وفي 17 منه طافوا بالصليب تلك المواضع، سجدوا فيها للرب وقدموا القرابين ومجدوا الصليب وكرموه، ثم عادوا إلى كراسيهم. صلواتهم تكون معنا إلى النفس الأخير. آمين.